Come on, yalla, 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 move, move. Come on, come on. لا يهد حيلك يا خواجه. يو وات ديد يو ساي؟ لا انا قصد على خواجه تاني، انما انتوا ربنا يخليكم. سلو بنور تودع اهلك. اوف بالليل هو غايب، والله عيب ده عمره ما عملها. ما تقلقيش يا تراجي، الغايب حجيته معاه. ايه يا اخويا ايه، طرمخ عليه، طرمخ طرمخ عليه يا اخويا. ما تسرح النادي يقول كابتن تايه يا ولاد الحلال. اطلع من نافوخ السعادة، انا مش فايقالك. ما تجننيش. انا اللي نفسي اتعقلي. زمان الكابتن بتاعك بكابتن دلوقتي على واحدة تانية. انت بتقول ايه؟ امال ايه؟ وتلاقي الخواجة مسافرش، انما تاج راسك بتاعك تليه خدهولها معاه. كل يوم من ده يا بصل. كنت فين لحد دلوقتي؟ تراجي؟ لا، اسمها ايه بسلامتها اللي كنت عندها لحد دلوقتي؟ ده اللي كان ناقص كمان. اسمها ايه دي؟ معرفش. اسأل روحك وانت جاي مش قادر تصلب طولك. لو انت ما تريفيش باللي حصل. لا اصل ما بضربش الرمل يا تاج راسي. انا بقى ضربته. الرمل كسرته حتت، قطعته. استنيني بس وانا احكي لك ايه اللي حصل بالظبط. خش ما تاكلنيش الاونطه. رمل ايه اللي كنت بتضربه؟ معلش معلش، الجهل وحش. انت اصلك ما تعرفيش الرمل في توة النقر. ولا عمري سمعت عنه. الرمل، الرمل في توة النقر بتاع جبل الدراسة. يو ما فينا الجو برضو زي هنا. عارفة يا تاج راسي عارفة، بس انت بسلامتك اللي وداك هناك. مصلحتي كان خوناني، قلت اروح ادور على الخواجه يمكن حاود على هناك. ده هي تلعنك انت وبكار في يوم واحد. راتل الكلاب بكام؟ مش كله، البلدي بريال والارمانت اغلى شويه. طب سوينا اتنين ارمانت على ما نرجع لك، بس ما يكونوش عضاضي. هوا هوا. اتفضل، 1000 جنيه عشرات. دي لا ممكن تفلع على السليمه. وانتوا والحداقة مشوها بين السكاره، واني هنقبض في الالف السكه 500 سلام. يعني النص بالنص عسل، ولما نوزع دول تجيب لنا غيرهم والعمليه تمشي، واني بقى الليله دي هنسهر معاكم كان زبون وانتوا صيدني. وانا الليله دي هدوقك احلى فاكهه في السوق كله. حبيبي يا عبس، خش على البلوزه يا لوزه. صافونا بهرام. بعد اذنك عشان تكون فيه. ازاي؟ ادينا سلامه بيه. ايه ده؟ تراجع في النبطشيه؟ قلت لي موافق كده. ورب حماري رجعت الكاري. الا على الا نعمه انت ضربتي في مخي. من عمايلك يا بتاع النقر. تراجع انت اصلك مش فاهم حاجه خالص. انت اللي خالص من ذمتي. ابقى ابعت خد هدومك. بس انت ما تجيش. هي حصلت للدرجه دي؟ عن اذنك ما تعطلنيش، دي ساعة شغل. جوني جوني تعالى يا جوني. منصور منصور ما تعطلنيش، دي ساعة حظ. انت فين انا نعمان؟ اديني واحد زفت.
كله ماشي. ما تقولش كله هبات، انا اللي ماشي مش راجع هنا تاني. وتسيب تراجل البهدله والعباس؟ هي اللي حكمت علينا بكده. الصنفيده عامل زي شريب الهبهب، عمره ما يتوب. والله يا اخي انت اللي غشيم حريم. اسال مجرب، انا مدوب تسعه. يا عم تسعه ايه بس؟ فتبطل مزع بقى. طب فوت دي معلش، خد واحد كمان. انا هفضل اشرب لغايه ما تنقل من هنا على الدكتور، بس تنقيه بيطري عشان يخلص عليا. انت عمال تهري وتنكت ليه وانت اللي غلطان؟ ما رجعتش الخواجه ليه؟ هرجعه ازاي قبل منصور ما يشتغل عشان يسلفه؟ انا اسلفك تسلفه؟ ما انا كنت زمان في بنك التسليف. واسدد لك منين قبل ما اشتغل؟ لازم اشتغل عشان اسدد لك ديونك، واذا اشتغلت هتفتكرني بكابتن على واحده تانية. يا اخي ابوس ايدك واعترف لها بالحقيقه وريح نفسك وريحني معاك. بعد ايه؟ بعد ما خلاص نزلت الشارع وادي هدومك كمان 60 ثانية مش عايز اشوف وشي. منصور، منصور حبيبي، منصور، منصور حابس السر بره وبعيد. اتفضل يا سي خنزير. ايه راح فين؟ اتفضل. احنا اللي نعملوهم ونحيله. ده ده كله، ده ده كله. انا مش قلت لك هحنيك؟ خد يا موزه وهتينا المزه. ما كانش ينعزه. بنقول لك ايه؟ انا ما نحبوش نتاخده على السريع، انا نحب المزمزه ونعشق الازازه. اسمع عباس، انت تاخد الخنزير بتاعك ده وفي 60 دقيقه والمركب اللي تودي. يلا غور. الله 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 يا عبس، ما تفهم الموزه يا عبس. اللي ما تعرفك تجهلك. ده سي خنزير يا بت، وانا بهديكي بيه من دون البنات كلها. لكن انا متضايقه دلوقتي. الله، هو انا مش بني ادم ولا ايه؟ جرى ايه يا ام عزيز؟ حاضر حاضر يا تجرسي. اقعد اقعد. اتفضلي. انست جايب معاك ايه؟ ده احنا هندوقك ونروقك ونفك دقتك. كوبايات عبس جاهز. والله زمان ومن فات قديم. خدي خدي طينيها الليله. بلاش انا، اشربوا انتوا. وبعدين يا ام عزيز. حاضر حاضر يا تجرسي. وكمان افتحي لنا الشباك، انا اصلي نحبوها على البحر. ما تلمسنيش، ابعد عني ابعد عني ابعد عني. اطلع بره اطلع بره. الخنزير ينطرد من بيت واحده زيك. ما تعالى يا بنت امال. اوعى تقرب مني، ما حدش يجي ناحيتي. اللي بتعمليه ده مش كويس عشانك يا ام عزيز. لو كان على قطع رقبتي يا عزيز، انا برضو لحم ودم. طب انا بقى هفضح الدنيا واخد الواد وافرج الدنيا عليك واعرفهم وتبقى ايه. ان شاء الله تولع الدنيا حريقه. انا وابني ملناش الا ربنا وهو اعلم اللي احنا فيه. يطلع بره بره.